السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم من جديد. بهذه المناسبة أبشركم بذلك رمضان مبارك سعيد الله يدخل علينا وعليكم إن شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر إن شاء الله بإذن الله. دونك اليوم الحلقة الثانية من الفيديوهات النظرية. اليوم كيف ما تكون في الفيديو الأول ديال لي كريم ليغانيتور، يعني واحد تكون باش نديرو واحد الفيديو على لي بات، يعني العجائن اللي كنستعملوها ولا اللي كنخدموا بها في لاباديسري. دونك بالنسبه للعجائن اللي كنخدموا بها اولا كيف ما تنسميوهم لا كلاسيفيكاسيون ديال لي بات، كنقسموهم لخمسه ديال المجموعات. سي بون، كل مجموعه عندها واحد جوج او ثلاثه ديال المعايير معينه اللي خصهم ضروري يكونوا متوفرين في العجائن باش نقدروا نصنفوها مثلا في هذيك المجموعه، اولا تسميهم لي فامي، اما لي فامي دي بات او الكلاسيفيكاسيون دي بات. بحال مثلا شروط، يعني خاص واحد العجينه يكون توفر فيها بعض الشروط عاد ندخلوها لمجموعه من هذوك الخمسه ديال المجموعات. دونك هاد خمسه المجموعات هما كلاسيفيكاسيون ديال لي بات. عندنا لي بات سيش، لي بات مونتي، لي بات بوسي، لي بات لوفي، وعندنا لا سانكيام لي بات مول. سي بون. دونك غنبداو بلي بات سيش. لي بات سيش الديفينيسيون ديالهم واش تيقول؟ واحد مجموعه ديال العجائن الاصل ديالها كتكون هشيشه ويعني مقرمشه. صافي. مثلا كاينه لا بات فيلتي، لا بات سابلي، بات بريزي، بات سكري، يعني واحد لونسومبل دي بات كروستيون اي فريابل. صافي. دونك هاد لي بات هادو في الطبيعه ديالهم هما هشاش ومقرمشين. نبداو بلا بات فيلتي. بالنسبه لا بات فيلتي كيف ما كنعرفوا اولا العجينه المورقه، بالنسبه لا غوسيت كاين جوج ديال الطرق. اما كنحترموا يعني لا غوسيت دو باز كيلو ديال لا فارين، 750 غرام ديال المارغرين، 20 غرام ديال الملح، نص لتر ديال الماء. اما كنعجنو بطريقه عشوائيه. دونك الخليط الاول ومن بعد كنعبروه، ملي كيستراح كنعبروه، والنص ديالو كنديروه المارغرين. غنوضح لكم اكثر. عندنا مثلا عجنا الخليط الاول اللي هو كيف ما قلنا اللي تيكون فيه الماء والدقيق والملحه. مثلا اختارنا لا غوسيت، درنا كيلو ديال لا فارين ودرنا 500 ديال الماء، لان الماء ديما كيمشي 50% نص في المية على حسب النسبه ديال الامتصاص. دونك لا فارين واش دو كاليتي ولا لا، دونك هذا موضوع اخر. كيلو ديال لا فارين، 750 غرام ديال المارغرين قلنا، 20 غرام ديال الملحه و500 الماء. يعني هنايا عندنا جوج ديال لي زاباري او جوج ديال المكونات في لاباط في العجينه المورقه باش نكونوا واضحين. دونك الخليط الاول كنديروا فيه الدقيق والماء والملحه، كنعجنوهم. هذا الخليط كيتسمى لنا لا دي ترومب. صافي. دي ترومب هو الخليط ديال الماء الدقيق والملحه. هذا دي ترومب كنشدوه تنديروا له واحد الكروه وتنخليوه يستراح في الثلاجه واحد ثلث ساعه. صافي. دونك بهذه الطريقه هذه قلنا لا فيديو يكون كيبان لكم. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك العجينه هي ديال هادي ترومب، كنديروا لا كروه وكندخلوها للثلاجه تستراح. سي بون. دونك هذا واحد الحساب اللي بغا يستعن به ميتريزي لا باديسري. دونك فيه مجموعه ديال لي غوسيت لي بات دو باز اكسيتيرا. دونك فاش كنصاوبوا لا دي ترومب كنخليوها تستراح، كندوزو العمليه الثانيه هي ديال لو بوراج. صافي. لو بوراج صافي دير كندخل الزبده للعجينه المورقه. دونك هذيك لا دي ترومب الا زدنا ليها الزبده كتسمى لينا باتون. صافي. بي ا تي او ان باتون. دونك هنايا قلنا احترمنا لا غوسيت، عبرنا 750 غرام ديال الزبده ودخلناها في ديك العجينه وكملنا التوراق ديالنا. بالنسبه الى ما عندناش الميزان، كنشد الدقيق اللي عندي. صافي. الملحه يعني كنقول لنا كمرحله اولى، اولا مثلا عبرت وما عقلتش على العبار، ما نقولوش ما عنديش ميزان ولكن عبرت وما عقلتش على العبار، كنخلط لا دي ترومب ديالي الماء والدقيق والملحه، كنخليها تستراح، كنكورها ندير لها علامه ونخليها تستراح. ملي كنبغي نزيد الزبده هنا كيوقع التساؤل، ما عقلتش مثلا شحال درت ديال الدقيق، غادي نهزها نحطها فوق الميزان نعبرها، غادي تعطيني تقريبا الا خدمنا كيلو غتعطيني واحد الكيلو و600 تقريبا. النص ديالها خصني نديرو مارغرين، يعني غتجيني 800 غرام. هي ما عطيتش كيلو 600، عطيني شي كيلو 500 شي حاجه. ليسونسيال غتجيني واحد 750 حتى 800 غرام ديال المارغرين. دونك دابا غادي نبداو الطريقه ديال التورا.
لي دو انا الفيلطاج كاين جوج انواع، كاين فيلطاج كلاسيك كاين فيلطاج على الانفيرس. صافي كاين كلاسيك كاين على الانفيرس. هاد الفيلطاج رابيد هذاك هضره واحده اخرى. دونك كلاسيك هو هذا كنشد لا دي ترومب وكندير في وسط منها المارغرين ديالي، اولا على الانفيرس العكس كنشد المارغرين كنطلقها مع شويه ديال لافارين فوق البوست طرافاي وكنخشي في وسط منها العجينه، كتولي لي الزبده هي اللي مغطيه العجينه. هذه كتكون دونك صعيبه واحد شويه، ولكن لا كاليتي ديال الفلتر ديالها كيطلع لنا مزيان. معليش حنا غادي نمشيو مع الكلاسيك. فاش كندخل داك العجينه دونك تنحاول نضرب واحد شويه بالرولو ديالي، كندخل يعني زبده في وسط العجينه، كنحاول نضرب شويه بالرولو يعني بالمدلك. صافي كتسمى لي لوبيراسيون طابوتي. الهدف من هذه العمليه هو ريبارتير هذيك الزبده، كنفرق الزبده ديالي في العجينه من الداخل بطريقه غير مباشره. ابخي عاد كنبدا التور الاول. دونك التور الاول شنو هو؟ يعني كنشد العجينه ديالتي وكنحاول نطلقها. صافي كيكون طول 3 المرات العرض، طول 3 المرات العرض تقريبا، يعني ما خصنيش نقتلها كيف ما تنقولوا تكون فين بزاف، لا كنخلي داك الفيلطاج يبان ليا. دونك باش كنسالي كنجي للتوراق، يعني بروميي تور نفترض مثلا هذه عجينه مرقه مثلا. صافي دونك هكا باش يبان لكم بروميي تور كنشيب هذه هنايا وكندير فوق منها هذه هكا. صافي ما عرفتش واش بانت ولا لا. ليسونسيال عجينه مرخى كنجيب هاد النص هكا والنص هكا وكنقلبها. هاد الفتحه هادي خصها تكون على يدي اليمين. صافي دونك كندير التور الاول ندخلها الثلاجه تستراح واحد ربع ساعه، خرج التور الثاني وهي ماشي حتى نكمل 6 ديال التوار. هنا كنكون ساليت لاباط فيوتي ونقدر نصوب بها مجموعه الاشكال، نصوب بها ميلفوي، نصوب بها لي شوسون، لي غاليت، البيتي في، لا جالوزي، اونترومي فرونجيبان، لي شوسون نابوليتان. دونك عطا الله ما يتصوب بها. بالنسبه لدرجه الحراره 220 واحد 20 حتى 25 دقيقه. بالنسبه للميلفوي اولا بغينا نصوبو شي حاجه وخفنا ان ديك لافاش تشرب لينا ولا هذا، كاينه اون تكنيك ولا واحد لاسيس اللي نقدروا نخدموا به، هو غالي شويه وانما كيخلي لاباط فخيابل ايكروسيون 100%، وهي بور دو كاكاو، الزبده ديال الكاكاو. قبل ما نعمر لاباط فيلتي ديالي كندوز واحد بانسو هكا شيتا على لا سيرفاس ديال لاباط فيلتي، كتنشف في بلاصه لان بور دو كاكاو دونك سي اون بور ماتيير غراس، فهي عندها بوان فيزيون ديالها باردون و بوان كريتيك. يعني بوان فيزيون مقصود بها واحد النقطه درجه الحراره اللي درجه الحراره اللي كتبدا تذوب فيها الزبده، وعندنا بوان كريتيك هي درجه الحراره اللي كتحرق فيها الزبده. اوتوماتيكمون دغيا كنشف وكنكارني، يعني كنعمر لابارتي ديالي اللي بغيت وكنكمل المونتاج. دونك بالنسبه لاباط فيوتي سي كلير جو بونس. بيان سور بالنسبه يعني الانواع ديال الفيلطاج والانواع ديال لي تور اللي عندنا، اما كنديرو 6 ديال لي تور سامبل، كنديرو 4 اولا 4 دوبل اولا 2 دوبل و3 سامبل بمعدل. كل تور درناه دوبل كيعطينا 1.5 سامبل. صافي بالنسبه لي تور دوبل عندنا مثلا العجينه هي هادي. صافي نكتب لكم هكا، كنشد هاد النص هذا هو الاول هنايا ياك، وتنجيب هاد النص هذا هنا بحال هاد الشكل وتنعاود نسدهم دائما. الفتحه هادي تكون على يدي ديال اليمين، هذا كيتسمى دوبل. الا درت هذا هكا نقدر نديرها غير 4 ديال المرات. صافي سامبل على 3، شوف على 3 دونك ها واحد ها جوج ها 3، هذا كنديرو 6 ديال المرات. بيان سور ما بين تور و تور بيان سور خصني نخليه يتستراح واحد شويه. صافي بالنسبه لي زوطخ بات اللي كاينين في لا فامي ديال لي بات سيش باردون، عندنا بات سابلي و غيزي سكري. ديجا لا روسيت نقولوا بلوز او موان نقدروا نحكموا عليها بحال بحال، ولكن كاين لا ديفيرونس في لا تكنيك دو بريباراسيون و في كيلكو برودوي بالضبط في لي زو. لا بات سابلي عندنا 250 غرام ديال لا فارين، 125 غرام ديال الزبده، 125 غرام ديال سنيده بيضه واحده. صافي لا بات سابلي كنخدموها فاصون سابلاج. دونك لو سابلاج يعني العجينه المرمله، كنرمل الزبده مع الدقيق، عاد كنزيد السنيده
كنفتل الخليط كله وكنجمع لاباط البيضاء بيان سور واحد شويه ديال الملحه، انا نقدر ندير شي اغوم كانيل زيت دو سيترون دونك شوربه الحامضه ولا شويه القرفه اولا فاني. بالنسبه لاباط سكري نقدروا نقولوا نفس لا روسيت الا البيض كندير جوج ديال لي جون دوف صافي. سكري فاسون اكريماج، كان اكريمي الزبده مع سنيده صافي، عاد كنزيد عليها البيض وعاد كنجمع بلا فارين جوج ديال لي جون دوف بليتو ولا فارين. بالنسبه لاباط بريزي نفس لا روسيت ولكن البيض فيها جون دوف واحد صفر البيض وفيه تقريبا 30 غرام ديال الماء. بالنسبه لاباط بريزي نقدروا نخدموها فاسون اما اكريماج اما صابلاج، يعني اما الدقيق مع الزبده اما الزبده مع السكر وكنزيد العناصر الاخرى. هاد لي بات هادو نقدر نصاوب بهم اي حاجه بغيناها كروسيون وفخيابل. نقدروا نستعملوا بها مثلا لي تارت كلهم، لي تارتوليت كلهم، لي كيش يعني نفس لاباط نقدروا نرجعوها مالحه اولا حلوه. بيان سور حلوه كنخلو السكر مالحه كنحيدو ملحه وكنديروا اي حاجه في العطريه لي زيبيس اللي عندنا. بالنسبه لي تيرم نقدروا نقولوا كاينين في لي بات سيش وسيرتو الصابيو بريزي سكري، عندنا طاميزي، عندنا ميتر لا فارين اون فونتين، كاين حتى في لاباط فيوتي. لي كريماج قلناها، عندنا لو سابلاج، بقات لنا الفونساج وي يعني كومون فونسي واحد المول، كويسون ابلون وعندنا كويسون ابلون باردون وعندنا دومي كويسون. فوالا بالنسبه لجوج ديال لي تيرم. يعني ملي كنصاوب لاباط ديالي وكنساليها بيان سور نهضروا مثلا على لاباط صابلي. لاباط صابلي قلنا بار صابلاج كنصابليو لا فارين مع كنرمل لا فارين مع الزبده وكنزيد عليهم السكر وكنجمع البيض. دونك فاش كنجمع البيض وكنديرها اون بول خاصني ندلكها، كنقولوا فريزي لاباط افيك لا بوم دو لا مان. دونك البلاصه هذه كتسمى لا بوم دو لا مان صافي. دونك كندلكها 3 ديال المرات با بلوس. لاباط ما خصهاش تعجن بزاف. شنو هو الهدف ديال قلت لك ولا داك الفريزاج ديال لاباط بوغ فيريفي واش لاباط هوموجين متجانسه، ما كاين حتى شي حاجه غريبه على المكونات اللي خدمنا بهم. داكوغ. بالنسبه لكويسون ابلون ودومي كويسون هنايا كاين هاد جوج مصطلحات كيوقع الغلط لمجموعه ديال الاخوان والاخوات اللي ديجا شاروا لهاد المساله هادي. كنقولوا كويسون ابلون. لا بغينا نشرحوها كويسون بلون سي كوير ان فون دو تارت سون غارنيتور. كنطيب واحد بات يعني درتها فواحد السيركل بلا حشوه سون غارنيتور. دومي كويسون لو كونترير كنطيب نص طيبه. مثلا في لا تارت بوم كلاسيك كنطيب لا بات بوحدها نص طيبه تنخرجها وكنعمرها بالكومبوت دو بوم وندير هذا لي بوم ديالي من الفوق ونرجعها تكمل الطياب ديالها سي بون. دونك هنايا بالنسبه لي بات سيش دونك لا فامي ديال لي بات سيش. ودابا غادي ندوزو نهضروا على لي بات مونتي. لي بات مونتي تيقول الديفينيسيون ديالهم لور اوغمونطاسيون دو فوليوم بازي سور مونتاج دي بلون دوف يعني بلون دوف اون جينيرال. اي اوسي كاين دي بات اللي فيهم لي زو اونتي مثلا بحال لا باتا جينواز. دونك باتا جينواز فيها البيض يعني بيضه كامله ولكن اللي تيتمون لنا وكيعطينا لو فوليوم كيعطينا ديك لاموس دونك هما لي بلون دوف. دونك في لي بات مونتي ارتفاع الحجم ديال هذوك العجائن كيكون ناتج على البيض اما بوحدو اما بيضه كامله. كيف ما قلنا جينواز بيضه كامله ولكن كاين دي بسكوي مثلا بسكوي جوكوند اللي كنستعملوه في اوبرا فيه لي زو كيتميلونجاونا مع لي بودر مع بودر داموند و سكر كلاص وعندنا لي بلون دوف اللي كنمونطيوهم اون نيج اي لا سيري افيك ان بو دو سكر باش نحيدو دوك الحبيبات ديال البلون دوف. بالنسبه للجينواز نقدروا نستعملوها في بزاف ديال لي زونطرومي دونك بيان سور دي زونطرومي كلاسيك. نقدروا نستعملوها حتى دي زونطرومي اكطواليزي باردون. فوري نوار مثلا موكا. بالنسبه لفوري نوار كما كتعرفوا فيها لا بات جينواز نوار ولا كريم فويتي افيك دي كوبو دو شوكولا من الفوق سكر كلاص. موكا دونك اونترومي باز دو كافي دونك جينواز سيرو كافي كريم بور كافي مع لي زاموند فيلي. كاين اونترومي سنغافور فيه كريم باديسيار والجينواز اوسي مع الاناناس. دونك كاين
كاين بزاف ديال هذا. بالنسبه لي بيسكوي، دونك لي بيسكوي كيف ما قلنا الاغلبيه ديالهم تيكونوا باز ديال فيهم هذا المونتاج ديال البلون دوف. دونك البيسكوي كاين داكواز، بيسكوي زاموند، بيسكوي نوازيت، داكواز نوا د كوكو، داكواز وزاموند، داكواز وبيستاش. دونك كاين العديد العديد. غير هنايا بالنسبه لي بيسكوي كنستعملوهم دونك لي زوترومي اكtualisés، صافي لي زوترومي اللي فيهم ليموس وهذا. بيان سور لي بيسكوي ما كيتسقاوليناش. باغ كونطخ جينواز، دونك باتا جينواز بيان سور خصها تسقى. بالنسبه لطريقه التحضير ديال باتا جينواز، لا غوسيت نعطيكم لا غوسيت اكزومبل بعدا. دونك نحتاجو 8 ديال البيضات، 250 غرام ديال السنيده، 250 غرام ديال لافارين. دونك الطريقه ديال التحضير كنمونطيو البيض مزيان بوحدو في الاول، خصو يتميلونجا. دونك كنزيدو عليه سنيده اون بلوي حتى كيسالي، كيعطينا داك لو بيك اولا لو غيبون، دونك تيعطينا واحد لاموس كيذوب لنا لو فوليوم. عاد كنزيدو لا فارين، كنقولو ان كوب لا فارين اون كوب. دونك كنزيدو لا فارين بالسباتول من التحت للفوق باش ما طيحلناش لاباري. كنحافظو ديما على داك لوغمونطاسيون دو فوليوم. كنطيبوها بدرجه الحراره 180 10 ديال الدقائق. بالنسبه لاباط جينواز تقدر طيح لنا بجوج ديال الحوايج مهمين اللي خصنا نرديهم بالنا باش ما طيحناش الجينواز. اول حاجه باردون لو مومون فاش كنزيدو لا فارين، دونك تقدر طيح لنا لا جينواز ديالنا الا ما عرفناش كيفاش نزيدوها. وثاني حاجه ملي كنبغيو ايطاليو، دونك عقلو ايطالي لا بات دون اون بلاك. هي فاش كنبغيو نطلقوا لا بات الا بقينا كندو بسباتول وكنجيبوها كنجيبوها، دونك تقدر طيح لنا الجينواز ديالنا. كيف ما قلت لكم الجينواز كطيب في 180 10 ديال الدقائق. بيان سور ملي كنخرجوها من الفران خاصنا نحطوها فوق واحد لاكغي باش لو غاسيسمون باش تبرد لنا مزيان. ابخي عاد كنقطعوها كيف ما يعني رشقات لينا. بالنسبه للكونسيرفاسيون ديالها نقدروا نحتفظوا بها ا كونديسيون كنحاولوا نفرشوا واحد شويه ديال سكر سمول ما بين كوش وكوش ديال الجينواز. ابخي كنغطاو السلوفان. هذا السؤال كانوا طرحوا ليه العديد من المستمعين. دونك ما فيها باس نديرو واحد شويه ديال سنيده، ولكن بيان سور مخصهاش تبقى لنا واحد المده طويله اكثر من 3 جور لان غادي تنشف لينا مزيان. دونك ما غاديش نبقاو نستافدو منها. دابا غادي ندوزو لي بات مول. لي بات مول كيف ما كتعرفوا كاينه لا باتا كريب، باتا شو. لي كريب معروفين هما المغرب. نشوفوا لا باتا شو اللي هي شويه صعيبه. بالنسبه للديفينيسيون ديال لي بات مول، سون دي بات اونكسيوز اي سوبل، يعني واحد العجائن اللي يقولوا فيهم سوبل يعني لينه ما عقداش وما جارياش بزاف. بالنسبه لا غوسيت ديال لا باتا شو نقدروا نستعملوا الحليب بوحدو، نقدروا نستعملوا الماء بوحدو، نقدروا نستعملوا الماء والحليب. صافي 500 غرام ديال الماء اولا الحليب اولا مخلطين موتي يعني 250 5 غرام ديال الملحه. عندنا 125 غرام ديال الزبده، عندنا 10 غرام ديال السكر، وعندنا 250 غرام ديال لافارين و8 ديال البيضات. سي بون. بالنسبه لطريقه التحضير كنديروا كلشي في الكاسرونه الا لافارين والبيض. دونك كاسرول كندير فيها الحليب ديالي ولا الماء، كنلوح فيها الملحه، كنلوح فيها السكر، كنلوح فيها الزبده، كنخليهم فوق البوطه يذوبوا مزيان. ملي كيذوبوا كنحيدهم من العافيه، كنكب الدقيق ديالي اولا لافارين ديالي كنكبها في دقه واحده كلها، كنحركها مزيان بالسباتول حتى كتبان ليا تجمعات. دونك هذاك الماء بدا كيشرب ليا، داك لافارين باردون بدات كتشرب، كنرجعها فوق البوطه وكنحاول نخدمها مزيان، ما نخليهاش حيت لا خليتها شويه غادي تحرق. حتى يبانوا لي 3 ديال العلامات باش كنعرف لا باطا شو طابت لا بروميير كويسون ديالها، الطيبه الاولى ديالها. اول حاجه كدير لي فورماسيون اون كروت او فون ديال لا كاسرول، كتكون واحد القشره خفيفه في القاع الكاسرول. ثاني حاجه كتولي اون سول ماس، دونك كره واحده صافي لاصقه في هذيك السباتول. ثاني حاجه باردون. ثالث حاجه ما كتبقاش تلصق ليا في لي بور ديال لا كاسرول. هنا كنعرف باطا شو طابت ليا لا بروميير كويسون. كيف ما قلت لكم كطيب جوج طيبات، لا بروميير كويسون في لو فورنو في لو فور لو فورنو باردون، و لا دوزيام كويسون في لو فور. من بعد كنحيدها كنديباراسيها وكنديرها في واحد لاباسين، كنخليها تروبوزا واحد شويه تستراح، اي ابخي كنزيد لي زو ان باغ ان. صافي كنخدمها مزيان باش كنعرف لا دوزيام بارتي واش البيض بركه اولا لا. لان البيض هنايا نقدر ندير اكثر من 8 اللي عطيتكم في الوسيط، نقدر ندير قل، نقدر ندير 8 يعني كثر بوحده اولا قل بوحده اولا 8 على حسب نسبه الامتصاص ديال لافارين. دونك باش نعرف انا البيض واش بركه اولا لا، كنبقى نخدم دونك بفوي حتى نعرف، تنشوف لاباط واش دات ليا لو بيك، يعني كنفوي كنهزو كيعطيني واحد المنقار اولا واحد لو غيبون. انا كنعرف لاباط راها واجده، كنديرها في بوش
وكندريسي. لو مومون فاش كندريسي لا بات شو سور اون بلاك لو تيرم كيتسمى كوشي لا بات صافي. بالنسبه لا بات شو الخليط الاول ديالها قبل ما نزيدو البيض كيتسمى باناد سي بون. دونك pour réaliser la pâte à choux il faut préparer un panade et après عاد كنقولوا incorporer les œufs un par un. واضحه. بالنسبه لا بات شو اللي كيعطي هذاك لو فوليوم او اللي كيخليها تنتفخ نقدروا نقولوا كي غونف لا بات شو دونك هو لو بورسونتاج ديال الماء اللي كاين فيها واللي كاين في البيض سيرتو لي زو. داكور. دونك بقات لينا جوج ديال لي فامي لي بات لوفي مع لي بات بوسي. لي بات لوفي لو اوغمونطاسيون دو فوليوم بازي سور لاديسيون دو لا ليفور بيولوجيك سا فو دير ارتفاع الحجم ديال العجائن اللي فيهم اللي كندخلوا في لي بات لوفي نتيجة عن لاديسيون يعني إضافة الخميرة المعجنة لا ليفور بيولوجيك. كيف ما كتعرفوا نقدروا نديروا باتا بان سافاران البريوش لي بابا باتا كرواسون باتا بيتزا. دونك هادو كلهم فيهم الخميره. نهضروا على الخبز. الخبز كيدوز مجموعه ديال المراحل. اولها لو بيتريساج يعني كنعجنو صافي كنخلط كلشي. ليسونسيال عندي في لو بيتريساج نحاول نيفيتي لو كونتاكت بين السكر والخميره سي بون. واخا الخميره القوت اليومي ديالها هو السكر ولكن الا كان واحد لو كونتاكت ديريكت واحد المده معينه كيقتل هذاك الدور ديال ليفي ديال لا ليفور. الملحه كاين اللي كيزيدها في لو ديبي دو بيتريساج كاين اللي كيخليها حتى لا فان دو بيتريساج. دونك الا خلينا حتى الاخر ديال العجينه عدزنا الملحه هي اللي كتعطينا لا بلونشيسمون ديال لامي كتخلي البابه تكون بيضه بزاف. التاثير ديال البيضه بزاف علاش البابه بزاف نعرفوا بان راه الملحه تزاد لها في الاخر ديال البيتريساج. دونك من بعد البيتريساج كنخلو لا بات تروبوزا واحد شويه. دونك بيان سور البيتريساج فيه بروميير فيتاس وفيه دوزيام فيتاس. كنا غنخدمو غير بيدينا في الاول كنجمع لا بات ديالي بشويه ولكن واحد الوقيته خصني ندلك العجينه مزيان بيدي. دونك كيف ما تيقولوا حتى تطرطق العجينه في اليد كنديرها اون بول وكنخليها تروبوزا واحد شويه. هاد المرحله كتسمى لو بوينتاج اولا لا بروميير بوس. من بعد كنجيبها وكنخرج دوك لي غاز اللي كاين فيها كتسمى لنا غومبر لا بات. ورا غومبر لا بات كنديروا لو بوزاج اي ديفيزاج كنحطوها تعبر وكنقطعوها على حسب لي بورسيون او لي ديمونسيون اللي بغينا حنايا نديرو. اي ابري كندوزو لا ديتونت. من وراء لا ديتونت او لا شنو هي لا ديتونت بعدا لا ديتونت هي كنخلي هذيك لاباط ديالي مقطعه من بعد ما وزنتها كنخليها تستراح فوق لو بوست طرافاي واحد 5 حتى 10 مينوت من 10 دقائق باردون حتى ل 15 دقيقه. الدور ديال لا ديتونت هي كنعتبروها سي اون فاز اولا واحد لا بارتي ديال لا فيرمونطاسيون اوسي غير لاباط كطيها واحد لو كور ديالها وكتخليها تستراح وترجع النفس ديالها من جديد. ابري عاد كندوزو لو فاسوناج. بعد لو فاسوناج لان الدور ديال لا ديتونت سي بور فاسيليتي لو فاسوناج. دونك بعد لو فاسوناج عندنا بيان سور لا بري اولا لا دوزيام بوس المرحله الثانيه ديال التخمر. من بعد عندنا لا ميزون فور سي بون. ورا لا ميزون فور عندنا لا كويسون بيان سور لو ديبي دو كويسون حتى هو كيتعتبر اون بيريود دو فيرمونطاسيون لان الخبز كيف ما تندخلوا الفران ماشي بالضبط كيتستوبا ولا كيتبلوكا لا يعني ناطوندون بما يتادابطنا مع لا طومبيراتور ديال الشومبر دو كويسون الخبز كيتغير الحجم باردون كيتغير الحجم ديالو واحد شويه سي بون. من بعد عندنا ديفورنمون يعني تنخرج لي بلاك ديالي من الفران. ابري عندنا لو غوسياج هي واحد المرحله اللي الخبز كيفقد الوزن ديالو الحقيقي وهنايا فين كنعرفوا لا كاليتي ديال الخبز واش مزيانه ولا لا. تري بيان. دونك بقاتنا لي بات بوسي بيان سور فيها جوج ديال العجائن فيها لي كيك وفيها لي مادلين. بالنسبه للكيك دونك كاين العجب يعني الكثير من الوصفات ديال لي كيك سواء مالحين سواء حلوين بخوي ساك بالتفاح باش ما بغينا. دونك ليسونسيال الكيك خاص ضروري لا ليفور شيميك وبيان سور المادلين حتى هما كندخلوا في هاد لا فاميليا ديال لي بات بوسي. هنايا الا بغينا نوضحوا اكثر اولا نشرحوا اكثر باش نفهموا هاد الكلاسيفيكاسيون ديال لي بات الا باش نفرقوا ما بين لي بات لوفي و بات بوسي. لي بات لوفي لا فيرمونطاسيون ديالهم كتكون اور كويسون قبل ما طيب صافي.
ولا قبل ما ندخلوها الفران. باغ في لي بات بوسي حتى كتدخل الفران عاد كتعطينا هذاك لو فوليوم. بالنسبه للتاثيرات اللي تيكونوا على ولا التحولات اللي تيكونوا على الخبز كيف ما قلنا قبيله، بالنسبه لي بات لوفي الخبز يعني كيف ما تندخلوا الفران ما تيشد ليناش درجه الحراره 100%. كاين لي ليفيور لداخل اللي واخا يتعرضوا لظروف غير ملائمه، حيت الخميره راه سون دي ميكروب غير هما نافعين يعني كنستنفعوا منهم. قبل ما يوصلوهم دوك ملي كنعطيوهم درجة الحرارة يعني بالنسبة لهم هما ظروف غير ملائمة، كيديروا واحد الغشاء كيتسمى لا سبوريلاسيون. داك الغشاء باش كيحمو ريوسهم اون فوا درجة الحرارة يعني صافي أثرت على الخبز والخبز كون داك القشرة سي بون، خصو يدخل لداخل باش يطيب لنا لداخل. دونك ملي تيدخل تيبقى كيقتل بدوك لي ميكروب، وهداك الغشاء ديالو هو اللي تيخلينا هادوك التقيبات الصغيورين في البابا ملي كنقطعو الخبز كيتسمونا لي زالفيول. كل ما بيان سور كانوا كبار وكانوا كتار كنعرفو راه لا بات دو كاليتي. دونك البريوش نفس المشكل تا هو كاين في لي بات لوفي. بالنسبه لا بات بريوش حتى هي معروفه، البريوش تا نقدروا نصاوبو به الانواع كثيره واشكال كثيره. كاين البريوش تريسي يعني المدفور من الضفره 3 حتى الضفره 9، يعني 10 ديال 9 الباندا اللي كتلعب بهم، كاين حتى 11 الباندا. عندنا البريوش اتيت، بريوش نوتير، بريوش موسلين، هادو كلهم اسماء. بريوش باريزيان، بريوش خويسك، هادو كلهم اسماء يعني الانسان يقدر يدير غير السميه في موتور دو ريشيرش دونك غادي يطلع ليه. بالنسبه لي بابا ولي سافاران هضرنا عليهم قبيله وما وضحتهمش. لي بابا ولي سافاران واحد نفس لاباط، الفرق بيناتهم هو الزبيب. نفس لاباط كنصوبو لي سافاران. لي سافاران واحد لي مول كيكونوا دايرين ومثقوبين من الوسط، ولي نفس لاباط ديال لي سافاران لازنا ليها الزبيب كتولي لنا لي بابا بجوج ملي كيطيبوا كنغطسوهم في واحد لو سيرو وعاد كنخرجوهم للكليان. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا اليوم درست بلا الحلقه الثانيه ديالنا في الحصص النظريه. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نهضروا شويه على الشكلاط. دونك غنشوفوا الانواع ديال الشوكولا والفرق بيناتهم، كيفاش ندوبو، شنو هو الطابلاج، حيت العديد من المتتبعين ومن هاد المنبر نحييهم انهم تيسولونا في هاد المسائل هادي. دونك كنوعدكم ان شاء الله في القريب العاجل غادي نوجد واحد لا فيديو على نهضروا فيه شويه على الماتيير بروميير وسيرتو لو شوكولا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنعاود نبارك لكم العواشر رمضان مبارك سعيد. دمتم في رعاية الله، إلى اللقاء، السلام عليكم.